السلام عليكم. بذور الكراوية تحظى بشعبية كبيرة على مستوى العالم، تشبه بذور الكراوية الكمون أو الشمر. تتواجد في الشرق الأوسط وكافة أنحاء أوروبا وشمال أفريقيا. تم استخدامها منذ قرون في أغراض الطهي، وهذا لأنها تتمتع بقدر كبير من الفوائد الصحية للإنسان. ومن الفوائد الصحية لبذور الكراوية تعزيز إنتاج حليب الأم، فيصعب على الأمهات الجدد أحيانا تلبية حاجات أطفالهن من الحليب، مما يترتب عليه تورم الثدي. وببساطة لإنتاج الحليب بشكل مناسب، فإن بذور الكراوية تعمل على تعزيز إنتاج الحليب بفضل العناصر الغذائية الهامة بها، كما أنها آمنة على الرضيع تماما ويمكن استهلاكها يوميا. علاج وتخفيف الحساسية. فصل الربيع يمثل كابوسا للأشخاص الذين يعانون من الحساسية الموسمية أو مرضى الربو بسبب وفرة حبوب اللقاح في الهواء، والتي تؤدي لحدوث تفاعلات الهستامين في الجهاز المناعي. فالهستامين إما يسبب الحكة أو العطس، وبالرغم من أنها تظل خارج الرئة، إلا أن الإنسان يظل يعاني لفترة من احتقان الأنف وسيلان الأنف وضيق التنفس. فالاستهلاك المنتظم لبذور الكراوية يمكن أن يساعد على الأقل خلال موسم الحساسية على التقليل من تلك الحالات والتقليل من نوبات الربو، وهذا لأنها تحتوي على مضادات للهستامين. فالاستهلاك المنتظم لبذور الكراوية لا يمكن أن يساعد فقط في تقليل احتمالية الإصابة ببعض الأمراض البكتيرية، لكنه يمكنه أيضا أن يسرع من عملية الشفاء من المرض، حيث تمنع الزيوت الأساسية الموجودة في بذور الكراوية من نمو وتكاثر بعض السلالات البكتيرية، مما يسهل على الخلايا المناعية القيام بوظائفها. ويمكن أيضا استخدام الزيوت المستخرجة من بذور الكراوية كعامل موضعي مضاد للبكتيريا لتطبيقه على الجروح. علاج التشنج. تكون التشنجات في الأمعاء أو الجهاز الهضمي عموما غير مريحة، ويمكن أن تكون مؤلمة في بعض الأحيان، وهذا يرجع عادة إلى تناول بعض الأطعمة التي قد تسبب في تراكم الغازات، ولكن تساعد بذور الكراوية على تخفيف التشنجات المرتبطة بهذه الحالات. ويمكن أن تساعد في علاج التشنجات الناتجة عن دورة الحيض الشهرية لدى النساء، ويمكن تناولها مثل مشروب الشاي أو تبريدها في الثلاجة وتناولها على مدار اليوم. كما تمتلك بذور الكراوية طريقتين لتقليل السعال، وذلك بفضل خصائصها الطاردة للبلغم والمضادة للسعال، حيث تساعد خواصه للبلغم في طرد المخاط من الرئتين، كما أنها تمتلك خواص مقشعة للسعال، وهي مفيدة أيضا في حالات السعال الجاف. يحتاج بعض الناس إلى تعزيز التبول بسبب احتباس السوائل في الجسم، خاصة أولئك المصابون بحصوات الكلى وارتفاع ضغط الدم. ويساعد التبول المستمر من تخفيف السوائل بالجسم ومنع تكون الحصوات، ويقلل من ضغط الدم المرتفع. وتناول كوب من الكراوية يوميا يقوم بهذه المهمة بنجاح كبير. الكراوية تعزز من صحة العين. فبذور الكراوية تحتوي على القليل من فيتامين ألف، ولكن تحتوي أيضا على مضادات الأكسدة القوية مثل كاروتين، اللوتين وزيكسانثين. وتعمل مضادات الأكسدة هذه على إبطاء حدوث الضمور البقعي، كما أنها تساعد على الحفاظ على صحة العصب البصري. الكراوية مفيد لصحة الجلد. فبذور الكراوية تحتوي على الدهون الجيدة من فيتامين A، وكلاهما يساعد على منع فقدان الماء الزائد من الجلد. كما أنها تحتوي بذور الكراوية أيضا على القليل من فيتامين C، وهو ضروري لتحفيز إنتاج الكولاجين والحفاظ على سلامة البشرة.
وقد أظهرت الأبحاث الحديثة التي أجريت على نساء يعانون من زيادة الوزن والسمنة أن تناول مستخلصي بذور الكراوية لمدة 3 أشهر قد يقلل بشكل طفيف من وزن الجسم ومؤشر كتلة الجسم ونسبة الدهون في الجسم ومحيط الخصر أيضا، لكن هذه التحسينات قد لا تكون مؤثرة إلا من اتباع حمية غذائية. وتعمل بذور الكراوية على تنشيط الهرمونات الذكورية وكذلك هرمونات الأنوثة، مما يساهم في زيادة المتعة، كما أنها من المنشطات الطبيعية بفضل احتوائها على الكثير من العناصر الغذائية الفعالة. وتعمل على علاج مشاكل الضعف الجنسي ومشاكل ضعف الانتصاب، وتساهم في زيادة الأداء للرجال والنساء، لأنها تعمل على تنشيط الجسم بشكل عام، كما أنها تعمل على تنظيم الهرمونات عند النساء ومفيدة في فترة الدورة الشهرية وتخفف من آلامها. شكرا على المتابعة وإلى اللقاء.